رعد، ولك قوم، صار لي ساعة بنادي عليك، يلا تأخرت. يما ايش في؟ شو؟ الساعة صارت 11 ولك عليك امتحان بالجامعة، بتفكر حالك بعدك بالمدرسة؟ طيب يا ماما طيب، إيه لشو هالصربة على الصبح يعني؟ بخلي أماني توصلني بطريقها. حبيبي الشوفير اليوم مش فاضي يستنى، عندي مقابلة شغل، روح ببساطة صوالح مشان الله. ولأماني تاخذي أخوك بطريقك. وأنا جاهز. ترى يا الله ماما ما بلحق، وينك يا تيتا تدافعي عني؟ يما دستور. بتقولك البنت متأخرة، انتي ما بتفهمي؟ خليه يروح بالباص، هذا دلوع الماما. حاضر حاضر مرت عمي خلص. ولا رعد، يلا روح بالباص ركب. يم يم يم، ما صار لي ساعتين غايبة انفجر الفيس. أي جننتنا أم حسن بهالصور، كأنه فيش حدا سافر على شرم الشيخ غيرها. يلا هاي like. ألو أهلا أم ركان، كيفك أم رعد؟ شو أخبارك حبيبتي؟ صدقي كل أخباري على الفيس، بس عتبك على اللي بحط like أو بتحنن علينا بتعليق. صدقيني مشغولة يا أم رعد. عاد امبارح بعد ما نزلت صورتي أنا وأماني بين عندي آخر ظهور لحضرتك، وقبل امبارح مكتوب أم ركان في صداقة مع أم حسن. من إمتى أنت أم حسن بصداقة ها؟ من لما حطيتي لها comment يا حبيبتي، وأنا منزلة سيلفي قبل 5 دقايق و like ما حطيتي لي. حبيبتي بنعدوا على الأصابع المرات اللي منشنتيني فيهم. ليش النكد يا أم رعد؟ وأنا كنت بدي أفرحك إنه صار عندي iPad جديد. ذكرتيني بحماسك الله يرحمها. ولك اسكتي. طبعا قاعدة على التليفون وعلى الفيس، بس قومي اطبخي لأولادك. حاضر حاضر مرت عمي حاضر. وها وهي like. مرحبا يا ولاد. هلا يا ابو رعد، كيفك؟ كيف الشغل وكيف الاجتماع؟ رجع المدير؟ يا سلام، وانا ليش ما سألتيني على المقابلة يعني؟ ولا انا ما طمنتي على امتحاناتي. وانا ماما ليش ما استفسرتي عني شو صار معي بالمدرسة؟ وليش اسأل يا حبايبي؟ ما انت يا ست اماني سيلفي قبل ما تطلي بالسيارة، وصورة بعد ما طلعتي، وكاتبيت لي بالانجليزي thank you my friends the best interview ever. بتفكريني بفهمش انجليزي ولك؟ وانت سيد رعد كاتب لي على الفيس شباب احملنا المادة من اول فصل. بس ماما إيه شفتي اللايكات والكومنتات اللي اجت عليها؟ يعفق. لا فضيحتي فيك. ولا عبود تعال شو كاين تعمل في ال coffee shop اللي جنب المدرسة؟ عامل لي check in الساعة 11:40 ليكون بتأرجل من وراي ولا؟ ولك يا ام رعد. طول نهارك قاعدة على الفيس، مش ملحقة ادفع فواتير النت. انا مش عارف من وين ولا من وين بدي القاها، هو منك ولا من اولادك؟ وينك يا لا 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 بلاش بلاش يا ابو رعد ارجوك، اصحى تقولها اصحى تقولها، خلص حريم حريم اعملها مرة ثانية. انا كان لازم احط حد لهالمسخرة هذه من زمان. يا سعادة البيع وانت.